بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. في يوم من الأيام كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا في بيته، فإذ بآت يأتيه ويطرق عليه الباب. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحس في قلبه حبا لشخص ما، حبا عظيم يكرم بهذا الشخص ولا ينساه به، فقال في نفسه ومن حوله يسمعه: كوني هالة. يعني يتمنى أن تكون هالة، لأن طرقتها تشبه طرقة ذلك الحبيب الذاهب. فكانت هي فعلا هالة، كانت هالة بنت خويلد أخت خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وأرضاها، حبيبة النبي صلى الله عليه وسلم، التي أحبها صلى الله عليه وسلم أعظم الحب، لأنها تستحق أن تكون حبيبة المصطفى صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم طيب لا يحب إلا طيب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم وقد قيل له في ذلك: إن حسن العهد من الإيمان. إن حسن العهد من الإيمان. بينه وبين خديجة عهد ووعد، فأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبقى هذا العهد، بل جعله من خصال المؤمنين أن يعرفوا ذلك العهد لمن كانوا معه من أحباب أو فارقوه من أحباب. فكونوا عباد الله على العهد دائما، واعلموا أن حسن العهد من الإيمان. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.